السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. أولاً أشكر الأخ طاهر جزاه الله خيراً على الكلمات التي لا أستحق كثيراً منها، فبارك الله فيه. وأشكر أيضاً الأستاذ ناصر والإخوة المدرسين الذين قاموا بدعوتي إلى هذه الحفلة المباركة. وفي الحقيقة في أول وهلة أحضر إلى هذه الصالة قلت في نفسي فليهنأ سماحة الشيخ عبد الله رحمه الله، فليهنأ على هذه الثلة المؤمنة وعلى هذا الصرح العظيم الذي قدمه بعرق جبينه وبجهده وبحياته، وكذلك بجهد وحياة شهداء المدرسة الفريدية التي قامت على التضحية والثبات في سبيل الله وتقديم الأضحيات. لذلك نجد هذا الصرح والحمد لله قائما دائما وأبدا، بل نجد أن هذا الصرح العظيم يحتل الأولوية ليس في إسلام آباد وإنما في باكستان. والحمد لله متى ما لقيت أحد طلاب العلم وانطلق لسانه بالعربية إلا وسألته أين تعلمت؟ فيقول في الجامعة الفريدية. ما شاء الله. هذه من ثمرات هذه الجامعة ومن بركاتها، وهكذا في العلوم الشرعية من فضل الله. ولكن نحن نتوسم فيكم خيرا كثيرا، نتوسم فيكم خيرا كثيرا، ونتوقع منكم الأعمال الجليلة إن شاء الله أينما ذهبتم وأينما حللتم. والحمد لله نحن نرى هذه الجهود والثمرات، لكن طمعنا أن نجد المزيد بإذن الله بفضل الله تعالى، ثم بالجهود التي يقوم بها المدرسين من فضل الله والإدارة، وعلى رأسهم سماحة الشيخ عبد العزيز حفظه الله، الذي هو قائم على هذا الصرح وعلى رأس هذا الصرح، وثابت كثبوت الجبال العاليات. وهذه ببركة إخلاص وصدق الوالد الكريم رحمه الله الشيخ عبد الله. وبالمناسبة أقول لكم أن كان لي علاقة طيبة مع الشيخ عبد الله رحمه الله، أنا من أقرانه ومن أصحابه ومن محبيه. لذلك أنا أفرح وأسعد عندما أرى هذه الجموع
وعندما أرى هؤلاء الخطباء ما شاء الله تحدثوا أحاديث لا يتحدثها الشباب، يتحدثها الكبار. الثقافة التي يحملونها والعلم الذي يحملونه ما شاء الله هو يعني علوم الكبار لا الصغار، وهذا ما نتوقعه والحمد لله. نوصيكم بالمثابرة والجد والاجتهاد واستغلال هذه الفرصة العظيمة التي منحكم الله إياها. اعلموا أنكم في عاصمة البلاد. إسلام آباد هي عاصمة البلاد، هي قلب باكستان، وهكذا باكستان في قلب الأمة الإسلامية. قد لا تعلمون قدر باكستان في الأمة الإسلامية ومكانتها، ولكن الله تعالى جعلها في قلوب المسلمين وجعل لها علامات فارقة تختلف عن الدول الأخرى، علامات متميزة. لذلك يلهث كل مسلم ويحن إلى باكستان ويقول: باكستان الدولة الإسلامية الوحيدة النووية. نعم، الوحيدة. وهذا إكرام من الله لباكستان لإخلاصها، لكثرة المساجد ولكثرة المدارس وكثرة الجماعات الدينية وكثرة الأعمال الخيرية. يعجز أي إنسان أن يحصي خيرات باكستان. لذلك كلما حاول أعداء الإسلام أن يكيدوا بباكستان ويمضوا ويستمروا، ولكنهم والحمد لله في الأخير يفشلون، وستبقى باكستان رائدة للأمة الإسلامية. وسيكون منكم إن شاء الله القادة والزعماء منكم إن شاء الله، حتى تحكم باكستان بالشريعة الإسلامية أسوة وقدوة ببلد الإسلام المجاور أفغانستان، التي وهبها الله تعالى بقيادة العلماء وبتطبيق الشريعة وبرفع راية الإسلام خفاقة في كل مكان. ورأينا في الأسبوع الماضي اجتمع علماء المسلمين في كابول وقدموا تحياتهم وقدموا إخلاصهم لهذه الدولة وأعجبوا بها. هكذا إن شاء الله تكون باكستان بإذن الله، والله المستعان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يأخذ بأيدينا ويجعل ذلك في زماننا وفي حياتنا إن شاء الله، نرى الشريعة الإسلامية في باكستان تطبق بإذن الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يأخذ بأيدينا وأيديكم إلى البر والتقوى وإلى العمل الصالح، وسيكون إن شاء الله لنا معكم لقاءات أخرى. الشيخ ناصر جزاه الله خير زارني قبل أيام في بيتي وطلب مني أن أتقدم وأحضر إلى الفريدية وأخاطب طلابها وأساتذتها، والحمد لله أبديت استعدادي لذلك. وكان أول لقاء بكم بعد انقطاع هو هذا اللقاء الطيب المبارك، وما شاء الله فقد أعجبني ما رأيت في هذا الحفل الكريم من الخطابات، ولو الخطابات المحدودة، إنما يدل هذا على الجهود التي يبذلها
الأساتذة والحمد لله، وكذلك اجتهاد الطلاب من فضل الله، وكذلك إخلاص الشيخين، الشيخ عبد الله رحمه الله والشيخ عبد العزيز حفظه الله. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأعتذر إليكم.